السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة يوميات مغربية. كيف ما العادة اليوم واحد الجولة رائعة في واحد المحل ديال الأواني المنزلية. هذا المحل هذا عندنا معروف طنجة، كيقولوا له توب ريغالو، اللي صراحة الله كيعمل واحد التخفيضات جد رائعة من جمعة لجمعة. ننصحكم تزوروه. كيف ما كتشوفوا معايا في هذا الفيديو هذا بزاف ديال الأواني اللي كتحتاجهم كل سيدة في المنزل ديالها. وبطبيعة الحال من غير الأواني كاين حتى الديكورات ديال الدار. صراحة هذا الفيديو هذا كيستحق المشاهدة، وفي نفس الوقت هاد المحل هذا حتى هو كيستحق أنكم تزوروه. أنا كيعجبني نمشي ليه دائما، كنجبر فيه تخفيضات جد مهمة، كنتسخر من عنده الأواني وحتى الديكورات بأثمنة جد مناسبة كيف ما كتشوفوا معايا. حتى الجودة جودة عالية صراحة، حاجة مزيونة، الثمن مزيون وحتى الجودة مزيونة. هاد الفيديو هذا كنتمناكم تشوفوه كامل حتى للأخير. كيف ما كتشوفوا معايا هاد اللامبارات ديال الضوء مزيونين حتى هما، واثمنه ديالهم حتى هما جد مناسبه. كيف ما كتشوفوا هاد السليفات هادو عاد خرجوا دابا، هاد الديكورات هادو اثمنه ديالهم مناسبه جدا جدا. اي حاجه ديال المطبخ ولا ديال الديكور غادي تجبرها في هاد المحل هذا. وانتم عن جمعه زوروه، راه كيكونوا عاملين تخفيضات كبيره صراحه الله. كاين الاواني ديال الزاج، الاواني ديال الالومنيوم، ديال الاينوكس، ديال البلاستيك، اللي بغيتي موجود في هذا المحل هذا. ودائما الجوده والثمن جد مناسب. كيف ما كتشوفوا هاد الزليفات هادو صغارين حتى هما مزيونين بزاف، كيعطيو الديكور في الكوزينه، وفي نفس الوقت كتحتاجوا لحاجات صغارين هيدا. وحتى في الطابله ممكن انك تعمل فيهم الزبيده ميميلادا. كيف ما كتشوفوا معايا هاد الشليولات هادو حتى هما مزيونين ديال الخبز، نزلهم هيدا فوق الطابله صراحه مزيونين. وهادو مغلفين كيف ما كتشوفوا معايا. المهم كيف ما قلت لكم كل شيء موجود. كنتمنى تشوفوا هذا الفيديو حتى الاخير. وكيف ما العاده كنتمنى تدعموني باللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. خليكم مع الفيديو والى فيديو اخر ان شاء الله.